أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التعاج والمغاج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقهط والمرض والعلم. اسمه مكتوب مرفوع مشحوء منقوش في اللهب والقلم، سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى، كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشين شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. والله آسمه وجبريل خادمه، والبراق مركبه، والمراج سفره، وسدرة المنتهى مقام وقاب قوسين مطلوبه، والمطلوب مقصوده، والمقصود وجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين، شفيع المذنبين إنيس المقربين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في دار، صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما.